وتو انت بتثل يا اندرو تيتو. احكي لي يا برك شن صاير معك، انا حسيتك مش على بعضك. بيفات بدأت ترد وتصاريح وتلوح في دوسات من هون لهون، ورونالدو يرد شن بيه ولا شيطان، شن صاير؟ لا اسمع، يستفزونك ان يخرجوا اسوأ ما فيك، وعندما تفقص عليهم يقولون يا خسارة ترباية حواوة فيك. وامك اسمها حواوة ان شاء الله. اكزامبل هذا يا عثول. ما اقول لي يا برق اختصر لي علاش فتحت على بيف. ليه 15 عام سكت له راهو، ليه 15 عام يدوي ام ذا هيستوري ام ذا جود، تتحملت اكتر من زور زينة يا راجل، حتى هذا يبي بابا يلعب بيه. والله عندك انا ما عندك حق باين، انا حسيت بينا في مرة انت لما وخرت عليها ب8 بالون دور بدت ذا بيست اقوى. يا راجل، تي ما هو كاس العالم كان مهم حتى هو، ولما قام ميسي ولا كوكو برنز. والاولى برق والثانية حرق والثالثة باللوز. نور بوجودك صحة سلمك. بما انكم كملتوا الفيديو، شو رايكم نستغفروا في ال10 ثواني اللي فضلوا؟ والسلام عليكم.